أخذ أيمن. أيمن السلام عليكم. السلام عليكم دكتور. عليك السلام، تفضل. كيف حالك؟ يا أهلا وسهلا فيك. الله يبارك فيكم على برنامجكم الرائع. يا مرحبا. الله يبارك فيك يا دكتور. أنا سني 55 سنة وفي يعني أعاني في كل فترة ثانية من تنفس أنفي أو بنقول عنه جيوب أنفية أو التهاب جيوب أنفية من يعني بعض الأمور زي الغبار والدخان أو درجة الحرارة المرتفعة أو شيء زي كده، بس بيروح وبيجي يعني مع فترات. لكن الأهم عندي إن كل ما أجي أنام في الليل إذا طبعا بنام على الجنب الأيمن بجد في انسداد أو ضيق في مجرى التنفس الأنفي، وطبعا بيحصل فيه شخير، صوت شخير تمام في الليل. لكن يعني وانا واقف وصاحي في اليوم عادي التنفس من الانف عادي جدا، لكن بس مجرد انام وخاصه الجهه اليمنى بلاقي شبه مسدوده وضيق في التنفس، بضطر الى فتح الفم بمجرد بضع راسي على المخده. كمان لما بيجي التحسس الانفي بجد فيه صداع، بينتهي التحسس الانفي بعد العلاج بصداع في الجهه اليمنى من الراس شديد جدا ويعطلني طول اليوم بصراحه. فمش عارف يا دكتور كيف العلاج للامر ده؟ نعم. طيب تفضل. ممكن اسالك استاذ ايمن، انت زرت طبيب، عملت اشعه، زرت انا فعلا وانا شريف جدا. طبعا شلت اللحميه، كان في اللحميه ازالوها اللحميه بس يمكن اقل من 6 سنوات، وبعد كده رحت للطبيب في فتره قريبه جدا يمكن من حوالي 10 سنوات. كان قال لي ان ما عندك التهاب جيوب انفيه، عندك تحسس انفي، وصور اشعه مقطعيه للجمجمه او الراس يعني. قال ما فيش اثار للجيوب الانفيه لكن هو في تحسس انفي. ده اللي اثر التقرير يعني من فتره طويله. مضبوط استاذ ايمن. هو مثل ما انا حكيت اول شيء اني اهم سبب للانسدادات الانفيه الحساسيه الانفيه، وحضرتك ذكرت اني انت لما بيصير في غبره بيصير في تغير في الحراره فبيزيد الانسداد عندك. هي نقطه. النقطه الثانيه انا استرعى انتباهي اني انت قلت لما بتنام على جنبك اليمين بتحس ان انفك انسد بشكل اكبر، فهذا بيدل ان انت عندك الانحراف غالبا، يعني في انحراف في حاجز الانف لليسار. يعني لما الانسان بينام على جنبه اليمين بيضغط الطرف اليمين اللي هو المفتوح، فانت اصلا اليسار عندك مقفول فما بتحسن تعتمد عليه في التنفس. اذا حاولت تنام على جنبك الايسر اتوقع بيكون الموضوع اسهل. نعم، ودائما تقييم الطبيب افضل من خلال طبعا زياره الطبيب المناسب.